السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد التدبيره كيفاش تنقي les plateaux تاعك بلا ما توسخي الحبل. هنا هذا ال plat تاع الكارنتيكا، bien sûr ال plat تكوني منفخاته. انا البارح درت الكارنتيكا نفخته، الغدوه الصباح لقيته منفخ. شا درت؟ قصت هذاك الماء، جبت ال bouchon تاع الليمونات، القرعة تاع السيليكتو، حرزي تقيسي ال bouchon، اي bouchon تاع قرعه تاع الخل تاع الايزيز اللي كاين، تبدي تخرطي به، ما يخرطلكش ال plat، ال plat ما يوليش يلصق ويتنقى بالخف والحبل تاعك يولي انقي. شوفوا هنايا هذا ال plat درت فيه الطورنو، اتنقى facilement. وهذا ال plat درت فيه الكغاتان، كما تعرفوا ال gratin وال gras وال fromage وكاع يتلصق. شوفوا نفخته شايله اللي لكم تنفخوه، نفخي ساعة ولا خليه كاع ليلة متنفخ. تجيبي ال bouchon تاعك تحكي تحكي، ما يخرط لك ال plat ما والو. من بعد تجيبي الحبل، رغوه خفيفه، و les plats تاعك يولوا يشعلوا ما شاء الله.